مساء الخير، اهلا بيكم مشاهدينا الكرام ولقاء جديد من اونلاين عالم النجوم. كل يوم خميس بنتقابل مع حضراتكم عشان نتكلم اكتر عن النجوم، ولكن من يعني الناحيه الحياه الشخصيه ليهم. طبعا بنقرب اكتر وبنتعرف اكتر عليهم، على حياتهم، على كل اخبارهم خلال الاسبوع. ده بيدينا فرصه ان احنا نقرب اكتر من النجوم، علشان طبعا نعرف حياتهم يعني ماشيه ازاي، ونعرف كمان استعداداتهم اكتر للقاءات القادمه ليهم والمنافسات القادمه ليهم، لان احنا طبعا بنشجعهم وبنحبهم، نبقى عايزين نعرف عنهم كل حاجه. ان شاء الله تستمتعوا بحلقتنا النهارده. معانا مجموعه من الفقرات، هنشوف نجومنا والسوبر ستار واللايف ستايل ليهم خلال هذا الاسبوع. يا ترى عملوا ايه، راحوا فين، ايه التصريحات اللي عملوها، احتفلوا ازاي. كمان هيكون معانا مجموعه من الفيديوهات عن السوبر ستار وحياتهم خارج اسوار الملاعب. النهارده كمان هنتقابل مع واحد من النجوم المميزين جدا في عالم الاعلام الرياضي، الاستاذ نصر محروس، الصحفي بروز اليوسف. واكيد هيكون حوارنا معاه عن حاجات كتيره جدا، منها بورصه النجوم، منها كمان يعني الحياه الشخصيه للنجوم ومن وجهه نظره هو كاعلامي كمان ازاي ممكن تخدم كمان على حياتهم في الملاعب. ان شاء الله تستمتعوا بحلقتنا النهارده. هنروح لفاصل ونرجع نبدا معاكم كل الفقرات. So I told her, alright, now my record's on repeat. I make hits like every week, sending pictures to my phone, open face match with Zeke. I'm the hottest in the street, and my best way is to take. Where you working, how I'm working, they ain't paying so complete. Oh, you haters, take a seat, time you hop up on my meat. Really, you ain't gotta like me, just pray you don't oversleep. Out here screaming this, so yeah, man, you might not get a week. I see rappers at my table, I'm about to have a speech. Pause, homie, I ball, my dreams big as you all. My team clogging the stall, my flow is on call, all fall, all summer, all spring, all winter, clip full of all winners. Your image is all scrimmage, my image is authentic. Beginners, you all finished. Walk in the building, soon as I'm in it, you all tenants and minutes. I step over those things that you call limits. My flow's a portrait of God in a real full of all sinners. Working all day. اهلا بيكم مره تانية. الاسبوع اللي فات محمد صلاح نجمنا الكبير في يعني اوروبا وفي الدوري الانجليزي، جات له هديه جميله جدا من واحده من المشجعات المصريات اللي راحت مخصوص لحضور مباراه ليفربول، وهي كانت علبه شوكولاته. الكلام ده كان الاسبوع قبل اللي فات. الاسبوع ده بقى كان كل الحوار والحديث للفانز والفولورز، عايزين يعرفوا ايه اللي كان موجود في العلبه، وكمان يعني قيمتها الماديه كام. عرفنا طبعا انها كانت علبه شوكولاته، ومحمد صلاح طبعا خدها من المشجعه بعد نهايه مباراه ليفربول الانجليزي والنجم الاحمر الصربي على ملعب انفيلد. الهديه كانت مغلقه، وطبعا شالها محمد صلاح، سلم طبعا عليها وخد منها الهديه واداها التيشيرت. وبعد كده بدأنا بقى نسأل يا ترى ايه اللي موجود في العلبة. اللي كان موجود في العلبة هي مجموعة او يعني شوكولاتة بلجيكية، وكان السؤال التاني كمان يا ترى سعرها قد ايه. تقريبا هي بحوالي 42 جنيه استرليني، اي ما يوازي 1000 جنيه مصري. طبعا الهديه مش بقيمتها، الهديه اكيد ب يعني المعاني الجميله اللي بتتقدم من خلالها الحب والوفاء عند المشجعين والمصريين لمحمد صلاح، وكمان يعني نقول حاله السعاده والفرحه اللي يعني عملها محمد صلاح لينا كلنا خلال الموسم اللي فات والموسم ده كمان. خلى طبعا يعني اي حد عايز يعمل له اي حاجه يجيب له اي هديه ولو بسيطه عشان يعبر بيها عن احترامه وحبه لهذا النجم الكبير. ايضا خلال هذا الاسبوع افتكرنا كلنا الهتاف المميز جدا لكابتن محمود الخطيب، طبعا اسطوره كره القدم، وكلنا كنا طبعا بنتذكر كده الاغنيه الشهيره لبيبو بيبو يا سلام يا خطيب. الهتاف دوت تغنت بيه جماهير الاهلي لمحمود الخطيب نجم الفريق في الثمانينات، وكتب طبعا اسمه بحروف من ذهب في قلوب الجماهير وجماهير الاهلاويه بعد العطاء اللي قدمه على امتداد تاريخه مع النادي الاهلي. على مدار حياته محمود الخطيب الحقيقه كان وافي جدا للقلعه الحمراء، وقدم في المنافسات وفي غير المنافسات ايضا يعني معاني جميله بتدل على يعني انه فعلا اسطوره
في كرة القدم. اول امبارح كان عيد ميلاده، بنقول له كل سنة وانت طيب يا كابتن بيبو، وعقبال مليون سنة ان شاء الله. معانا مجموعة من الصور طبعا لحياة كابتن بيبو الخاصة مع اسرته مع اصدقائه من اللاعبين والفنانين ايضا. كمان المناسبات السعيدة اللي كانت موجودة في حياته، صوره كمان وهو يعني طفل صغير مع اسرته الكبيرة بقى، والدته واخواته. يعني احنا كلنا كجمهور بنحب قوي نعرف او نشوف نجومنا اللي بنحبهم يعني كانوا يعني عايشين حياتهم ازاي، حتى لو كانوا يعني ابتعدوا عن الملاعب، ولكن ايضا بتظل في اسامي كتيره كده كتبت يعني في قلوبنا الحياه الحب والوفاء، ومنهم كابتن محمود الخطيب. كل سنه وهو طيب وعقبال 100 سنه، وان شاء الله نحتفل دايما بكل المناسبات السعيده لكل نجومنا ورموزنا في الرياضه المصريه. نروح للمغربي حميد إحداد في نزهة مع زوجته في أهرامات الجيزة. بنقول له طبعا نورت مصر، أهلا بيك وأهلا بزوجتك طبعا كابتن حميد إحداد، يعني مهاجم نادي الزمالك. والنهارده هيكون موجود على فكرة حميد إحداد في تشكيل نادي الزمالك أمام وادي دجلة في المباراة المرتقبة اليوم. جميل جدا ان هو يعني حب يروح مع مراته لأهرامات الجيزة، وخدوا مجموعة من الصور. واضح ان هم يعني بيحبوا ان هم يشوفوا يعني معالم الأثرية والآثار المصرية. اختار طبعا منطقة أهرامات الجيزة لأنه قال إنها يعني كان دايما يحب إن هو يشوفها، ودايما كان بيتمنى إن هو يزورها حتى قبل احترافه في مصر. الزمالك تعاقد مع إحداد في الانتقالات الصيفية الماضية في صفقة قدرها $1,400,000. كانت برضو من الصفقات الكبيرة في بورصة النجوم الموسم ده، وطبعا امكانياته الحقيقه بتحظى باقتناع جدا من الجماهير وايضا من مسؤولي القلعه البيضاء. نروح لزوجات نجوم الكره، وكل كده يعني حلقه بنحب ان احنا نروح في فيديو او في فقره نشوف يعني اسر النجوم. نجوم كره القدم اغلبهم الحقيقه رزقوا ببنات فاتنات، بيظهروا طبعا مع يعني النجوم والسوبر ستار وزوجاتهم، ودايما يعني بيحرصوا على التقاط صور ليهم واظهارهم يعني اجمل صوره. احنا شايفين زوجة احمد الشيخ لاعب الاهلي وبنوته مكة، وطبعا كمان صوفيا زوجة احمد حسن وبنتها ملك، ايضا هدير زوجة عمرو السولية وبنتها ليلى، وبنات طبعا عماد متعب مع زوجته يارا نعوم. ودايما البنات زي ما بنقول الطف الكائنات، وجميل قوي ان يعني يكون في بنوته كده في الاسره دي بتدي لها كده خفه دم وحنيه الحقيقه، والبنت فعلا حنينه على يعني اسرتها، على مامتها وعلى باباها. بتكون ام صغيره، وكمان لما تكون كمان يعني شقيه شويه كده، واحنا شايفين طبعا كل الشقاوه في الصور الجميله دي لبنات المشاهير، ربنا يخليها لهم ويفرحوا بيهم باذن الله. نروح لاحتفال لاعبي دواردوس المكسيكي بعيد ميلاد الاسطوره مارادونا. مارادونا خلال يعني هذا الشهر احتفل بعيد ميلاده. طبعا هو المدير الفني والاسطوره دييجو أرماندو مارادونا. اللاعبون حرصوا على استقبال مارادونا قبل الميران، وقدموا ليه تورته عيد الميلاد، وكانت يعني مصحوبه بمجسم بشعار النادي، وارتدوا تيشيرتات بيضاء مطبوع عليها صورته، وهنوه طبعا بعيد ميلاده ال58. مارادونا اتولد في العاصمه الارجنتينيه بيونس ايرس عام 60، وهو واحد من اهم نجوم كره القدم عبر التاريخ. يعني قدم الحقيقه فعلا السحر في المستطيل الاخضر خلال مسيرته اللي استمرت 21 سنه. وعام 97 اعتزل مع بوكا جونيورز، وتوج ايضا ببطوله كاس العالم عام 86. هو دلوقتي بيعاني من وعكه صحيه تحديدا في قدمه، وقالوا ان هو هيحتاج لاجراء جراحه لطبعا تغيير يعني المفاصل الركبه. طبعا بنشوف هو يعني بيعاني شويه في المشيه،
دايما يبقى في حد معاه يعني يستند ليه، ولكن يظل مارادونا حتى مع الإخفاقات الصحية الكتيرة اللي كانت موجودة في حياته الحقيقة، لكن هو أسطورة ومحبوب الجماهير ومحبوب اللاعبين أيضا، ومدير فني لواحد من الفرق في الأرجنتين اللي هي اسمها دي سينالو. واضح جدا ان في علاقات طيبة جدا وفي محبة ما بين اللاعبين ومدربهم دييجو أرماندو مارادونا. برضو خلال هذا الأسبوع الحقيقة يعني كان في خبر يعني ألقى بظلاله الحزينة على نادي ليستر سيتي الإنجليزي، وهو تحطم الطائرة الخاصة ب يعني رجل الأعمال التايلاندي فيتشاي، وهو مالك نادي ليستر سيتي الإنجليزي، يوم السبت الماضي بقرب من ملعب كينج باور بعد مواجهة ويست هام يونايتد وليستر سيتي، واللي انتهت بالتعادل 1-1 ضمن منافسات الجولة العاشرة من عمر مسابقة الدوري الإنجليزي. سقطت الطائرة في المكان المخصص لركن السيارات بعد أن أقلعت بنجاح من الملعب، ولكن طبعا دي لقطات وفيديو مصور لسه امبارح يعني نازل لسقوط طائرة يعني صاحب نادي ليستر أو مالك نادي ليستر سيتي. شفنا طبعا طائرة بعد انتهاء المباراة وخروج الجماهير بتقلع اهي دلوقتي. كان في مشكلة تقريبا في المروحة الخلفية للطائرة، مما أدى إلى اختلال توازنها، لأن طبعا هي طائرات الهليكوبتر يعني لو مروحة الخلفية خصوصا اتعطلت بتبقى فيه مشكلة كبيرة جدا. اختل توازن الطائرة، لفت في الجو أكتر من مرة وفجأة وقعت بعيد عن ملعب ليستر سيتي، كان بالظبط في المنطقة المخصصة لركن السيارات. طبعا كان في يعني حالة من الحزن الشديد جدا في نادي ليستر سيتي وفي محبين ليستر سيتي. نادي الحقيقة كافح جدا في أحد مواسم الدوري الإنجليزي، وفاز بطبعا درع الدوري الإنجليزي في مفاجأة كبيرة جدا، ولكن نقول ان طبعا دي اعمار، وهنشوف بقى بعد كده ازاي نادي ليستر سيتي هينظم او يرتب اوراقه بعد مصرع مالك هذا النادي. اشتراه عام 2010 مقابل 50 مليون يورو، ونجح في الفوز زي ما قلنا في البريمير ليج لاول مره في تاريخه منذ عام 1884. طبعا دخل خزائن النادي نحو 215 مليون يورو بعد ان حصد الدوري الانجليزي منذ عامين، وده اللي خلى طبعا يعني النادي كمان هم خايفين دلوقتي يروحوا اي ماتش او اي ملعب بالطياره. رفضوا في اخر مباراه ان هم يروحوا بالطياره لان كانت المسافه كبيره شويه للمباراه الجايه ليهم، وفضلوا ان هم يروحوا بالاتوبيس. كمان عايزين نتكلم سريعا عن عيد الهالوين، ونادي الارسنال قدم عيد او نادي ارسنال احتفل بعيد الهالوين ومن خلال فيديو قدمه لكل اللي بيتابع النادي. احتفل بطريقه مختلفه وخلى الهالوين مختلف السنه دي. فكرته او فكره الفيديو كانت تصوير اللاعبين وهم بيحاولوا يقلدوا جمل من افلام مرعبه على مدار التاريخ. يعني طبعا الجمل ديت كانت موجوده في افلام شهيره جدا، زي جمله الطفل انا ارى اناسا موتى، وايضا تقمصوا بقى المدفعجيه الدور وقلدوا يعني هذا او هذه الجمل. هنروح نشوف الفيديو ونرجع مرة تانية. I see dead people. I see dead people. Whoa. I see dead people. I see dead people. I can't whisper loud. I see dead people. I see dead people. I see dead people. I see dead people. Not dead. Dead. Hi, I'm Chucky. Wanna play? Hey, I'm Chucky. You wanna play? Hi, I'm Chucky. Wanna play? That was terrible. I don't know what accent that was. Hi, I'm Chucky. Wanna play? Hi, Chucky.
No. I am Chucky. Yeah. Wanna play? Okay, sorry. Hi, I am Chucky. Wanna play? Oh, Chucky. Hi, I'm Chucky. Wanna play? Whatever you do, don't fall asleep. Whatever طبعا احتفال بعيد الهالوين او عيد الهلع او عيد الرعب هو موجود طبعا يعني في الخارج اكتر منه طبعا في المنطقه العربيه. احنا ما نعرفوش ابدا هنا في المنطقه العربيه، ولكن شفنا كده بعض يعني الشباب احتفلوا امبارح برضو بعيد الهالوين، يمكن بيقلدوا طبعا الغرب. عموما هو يعني تقليد موجود في اوروبا، موجود في امريكا، وكل سنه طبعا بيحتفلوا بيه وبيحاولوا ان هم يعني يخوفوا بعض ويحتفلوا بقى بعد كده في ليله بتبقى الحياه مميزه جدا. كمان نجوم كرة القدم حبوا ان هم يجربوا يتكلموا عربي. هنشوف دلوقتي السوبر ستار لما طلب منهم ان هم يتكلموا باللغة العربية قالوا ايه، ونشوف كمان مين اللي قدر ان هو يتكلم عربي بشكل كويس. هنروح ونرجع تاني. Qui t'a dit ça? Ah, mais on a des sources, les mecs, on est comme nous, on est Astaghfirullah. Speak Arabic. I don't know. I don't know to speak. Salam alaikum. You know, I love him, you know. Oh. Salam alaikum. Alaikum salam, habibi. Salam alaikum. Alaikum salam. يلا البيان يتكلم العربية فرانك ريبيري البيان يتكلم العربية. الباير يتكلم العربية. البيان يتكلم العربية. اللغة العربية لغة جميلة، هي صعبة شوية طبعا على الأجانب عشان حروفها الحقيقة يعني مش موجودة في لغتهم أو في معظم اللغات، ولكن هم حاولوا، وسوبر ستار طبعا يعني بيحاولوا إن هم دايما يكونوا قريبين من كل شعوب العالم، منها طبعا الشعوب العربية. كمان في فيديو لطيف جدا عن النجوم اللي بيشبهوا شخصيات كرتونية، والحقيقه لقينا شبه كبير جدا ما بين النجوم السوبر ستار وشخصيات كرتونيه كتيره جدا. فيديو رائع هتستمتعوا بيه، نشوفه ونرجع تاني. فيديو جميل جدا، ويعني فعلا في شبه الحقيقه زي ما بنقول يخلق من الشبه 40 بس مش لدرجه طبعا الشخصيات الكرتونيه. كمان زوجات النجوم من المشاهير يعني غالبا بتكون يعني في مجال الفن والغناء،
ارتبطوا الحقيقه بلاعبين كره قدم بعد يعني اعجاب وقصص حب زي شاكيرا وبيكيه. كمان في غير شاكيرا وبيكيه نجوم كتير جدا في كره القدم ارتبطوا بفنانات ومغنيات. هنشوف الفيديو ونرجع مره ثانيه. كده نكون وصلنا معاكم لنهاية كل فقراتنا. هنتابع طبعا خلال الفقرة الجديدة اللي هنبدأها حالا بورصة النجوم. هنتعرف على أغلى أو القيمة السوقية لأغلى 20 نادي في العالم. أيضا هنروح نشوف كمان أكتر من يعني بورصة يعني النجوم وللاعبين، الاسعار اللي وصل ليها دلوقتي اللاعبين. كمان هنشوف شعارات الانديه. شعارات الانديه الحقيقه مهمه جدا ويعني بيرتبط بيها الجمهور بشكل كبير، لكن في بعض الشعارات كانت مرتبطه باثار واماكن موجوده في المدن اللي بيبقى موجود فيها النادي. هنشوف فقره بورصه النجوم وشعارات الانديه، وبعد كده نرجع مره ثانيه مع ضيفنا الاستاذ نصر محروس الاعلامي الرياضي والصحفي بروز اليوسف.
my phone, open face message physique. I'm the hottest in the street, and my best way is to tick. When you working here, I'm working there, you're paying so complete. Oh, you haters, take a seat, time you hop up on my meat. Really, you ain't gotta like me, just pray you don't know the sleep. Out here screaming, it's still here, then you might not get a week. I see rappers at my table, I'm about to have a feast. Pause, for me, I ball, my dreams big as you all. My team clogging the stall, my flow, it's all call, all fall, all summer, all spring, all winter, clip full of all winners. Your image is all scrimmage, my image is authentic. Beginners, you all finished. Walk in the building, soon as I'm in it, you all tenants and minutes. I step over those fingers. اهلا بيكم، وهنبدا دلوقتي يعني حوارنا الحقيقه مع واحد من نجوم الاعلام والصحافه الرياضيه، الاستاذ نصر محروس الاعلامي الرياضي وايضا الصحفي بروز اليوسف. بينورنا وشرفنا في عالم النجوم. اهلا بيك معانا. اهلا بحضرتك، سعيد دايما بنشكرك ان انت جيت من اسكندريه طبعا. ربنا يخليك يا فندم، ده شرف ليا طبعا. الله يخليك. هو بيتنا الكبير النيل الرياضي طبعا. طبعا. وطبعا الاستاذ نصر كان يعني دايما معانا من سنوات طويلة جدا، من زمان يعني، من بعد افتتاح القناة يمكن بحاجات بسيطة كده. وتعاون معانا الحقيقة من خلال إن كان بيبقى ضيف على برامجنا، وكان دايما بنستفيد الحقيقة من كتاباته ومن آرائه. يعني عايزين نعرف الإعلام بيمثل لك إيه؟ والله هو الإعلام بداية من الشق الأول اللي هو كان بيطلق عليه المنادي، اللي هو بيطوف عشان يوصل الأخبار، وصولا للنقلة اللي بعد كده اللي حصلت بتاعت يوحنا جوتنبرج واختراع الطبعة، لحد ما وصلنا بشكله الحديث. شكله الحديث اختلف كل الاختلاف. كان قبل كده يعني المتلقي هو بس بيتلقى المعلومة، وفي وسيله وفي متلقي وفي المعلومه اللي هي الرساله والوسيله ومتلقي الرساله. دلوقتي اصبح متلقي الرساله بيشارك فيها. يعني شفنا ان هو بيعلق عليها، بيحلل الموضوع، بيبدا ينشر على صفحاته. السوشيال ميديا غير شكل ومضمون الاعلام في العالم كله، مش بس في مصر يعني. الاعلام بيمثل هو يعني حجر الزاويه في كل نشاط، بدايه من سياسات الدول والسياسات الخارجيه ليها لحد الفصل اللي هو داخل الفصل بيعلقوا لوحه، او داخل المدرسه بيعلقوا لوحه باللي هم عايزينه واللي طالبينه. حتى في البيت يعني، حتى في البيت في خلاص بيقولوا في اوامر معينه او في بيانات معينه، ان انا عندي بيان ان انا عندي الغداء الساعه كذا، فده كمان اعلام. فاصبح متداخل في كل شيء، مش بس الاعلام الرياضي زي ما احنا شايفين، لا اصبح حجر الزاويه لكل الانشطه سواء داخليه او خارجيه، لا يمثل جزء كبير من كل حاجه. احنا عارفين انك يعني مؤخرا كمان يعني بالانتخابات فزت بمركز برئاسه مجلس اداره مركز شباب ابيس بالاسكندريه. ابيس 10. الاسم ده يعني مرتبط بايه؟ يعني هو يقال ان هو يرجع لعجل ابيس اللي هو كان موجود في العصر الفرعوني، وكان بيتم عبادته او تأليهه يعني. هو الاسم جاء من هنا، اسم ليه يرجع للعبق التاريخي يعني. الموضوع كان بالانتخاب بعد طبعا تقنين الاوضاع. قانون الرياضه الجديد الزم مراكز الشباب ان يبقى فيه انتخاب بدايه من سبتمبر لنهايه السنه، وكان ربنا وفق ان انا بقيت موجود بالانتخاب. بس محتاجين الفترة الجاية يعني الوزارة اكيد الوزارة احنا بادئين في مساعي اكتر من حاجة يعني الدعم. هو احنا ماديا الدنيا الحمد لله مستقرة، ولكن في بعض الطلبات اللي تقدمت بيها الدكتور اشرف، تنجيل ملعب موجود هناك، وانشاء حمام سباحة، وانشاء صالة جيم. ولسه المركز يعني مشهر من 2001، ولكن الفترة الجاية يعني محتاج نقلة نوعية زي اللي حصل في كل مراكز الشباب، لان هي بتمثل القاعدة العريضة، القاعدة الاهم. عندنا 4350 مركز شباب على مستوى الجمهوريه، هم بيمثلوا القاعده العريضه لكل النجوم اللي موجوده. صلاح طالع من مركز شباب نجريج، كل النجوم اللي موجوده بدات مراكز شباب. مراكز شباب دائما البناء بيكون من القاعده مش من راس الهرم. فنتمنى الفتره الجايه ان شاء الله الدكتور اشرف يعني ينظر بعين الاهتمام للمركز الفتره الجايه ان شاء الله. لا ان شاء الله. اهم حاجه الملاعب، يعني كل ما الملاعب زادت، الملاعب يعني رياضه، يعني ممارسه المصريين للرياضه. طبعا. وده المهم في المقام الاول، يعني مش مهم ان احنا يعني مهم طبعا ان احنا نتابع ونبقى جمهور ونشجع، لكن الاهم يعني الامن القومي بقى والصحه العامه للمصريين وممارسه الرياضه، ده اللي احنا نتمنى كل المصريين يعملوه يعني. المهم جدا كمان ان انا لما بوفر مناخ
ومكان للشاب اللي هو يخرج فيه الطاقه الايجابيه بتاعته بشكل جيد وبشكل مفيد ليه ومفيد للمجتمع. انا بمنعه ان هو يفرغ الطاقه في اماكن سلبيه. يعني انا يهمني ان الشاب ده يكون قاعد على قهوه ولا يكون موجود بيمارس لعبه معينه. ممارسه الالعاب الرياضيه بتعمل تقويم مش بس بدني للشاب، بتعمل تقويم للسلوك بشكل عام. فاكيد الاهتمام بالرياضه هو كمان نهج بينتهجه السيد الرئيس من بدايه ولايته، اللي هو عطى اهتمام في مضمون الرياضه وفي الشكل. في مضمون بدعمه للانديه والمراكز وغيره، وفي الشكل ان احنا بنشوفه بيسوق دراجه، بنشوف ان هو بيجري، بيشوفه بيمارس حتى الجري او الضاحيه مع طلبه الكليات الحربيه او الكليات العسكريه المختلفه. فهنا بيدي النموذج عملي، انا ببدا اتحرك وعايز الناس تتحرك، لان يعني هي المقوله من يعني خالده على مرور التاريخ ان العقل السليم في الجسم السليم، واكيد هتفضل بقيه يعني. تلعب رياضه بقى؟ طبعا لعبت باسكت مده طويله، ودلوقتي كره قدم على ما شاء الله احنا شايفين استاذ مصر طويل يعني. فبس يعني دلوقتي بتلعب رياضه ولا ابتعدت شويه؟ والله يعني هو يعني ضغوط الشغل وضغوط الحياه اصبح يعني بلعب كوره ماشي مثلا. لا هي ممكن كوره خماسي حاجات كده من وقت للتاني. يعني تعتبر دلوقتي لعبه شعبيه. بالظبط. اللي هي الكوره اللي كانت زمان في الشارع او كانت زمان في النوادي، اللي مش قادر بقى يروح النادي ما عندوش وقت، بتبقى الملاعب اللي هي الخاصه دي او ملاعب الكره الخماسيه. هو حافظت على الجمال المظهر، ان انا بدل ما بلعب على ارض تراب او على اسفلت بلعب على عندي نجيل صناعي شكل كويس وخامه كويسه. الحاجه الثانيه حافظت على الاصابات كمان، ان بقع او الكلام ده يعني مع الناس تقدم في السن مش بيمارس بشكل مستمر، اقل وقعه واقل خبطه بتمثل له مشكله كبيره. فوجود مكان ان هو يقدر يستحمل ان هو لو وقع يقدر يقوم تاني اكيد بيساهم بشكل كبير. بس ازاي بقى بتجمع دلوقتي ما بين شغلك كاعلامي وكصحفي وممكن يكون ليك يعني شغل خاص وكمان الاداره؟ يعني دلوقتي مركز شباب ابيس، يعني يومك بيبقى عامل ازاي؟ ضغوط كتيره قوي ولازم ترتب وقتك حلو جدا يعني. والله هو الترتيب زي ما حضرتك قلت هي كلمه السر، يعني ان انا لو نظمت اموري اقدر اعمل قد كده 3 أو 4 مرات، ولكن لو سبت الامور تدار بعشوائيه اكيد كل حاجه هتفلت يعني. ولكن هي تحديد اهداف مرحليه، يتم تقسيم كل الامور، وده اللي مطالب بيه الناس كلها، ان انا اقسم يومي النهارده الصبح هعمل ايه، بعد الظهر هعمل ايه، نهايه اليوم هعمل ايه، على مدار الاسبوع هعمل ايه، على مدار الشهر هعمل ايه، وابدا اعمل اهداف يعني قصيره المدى ثم متوسطه المدى ثم طويله المدى. بس في اولويات يعني طبعا. يعني دلوقتي انت ليك اولويه معينه اكيد مسبقها شويه. والله انا موضوع المركز عطيله ان انا موجود فيه ليناير المقبل، اهتمام كامل لحد ما انتهي من بعض الملفات دي، اخرها ان احنا تقدمنا بملف اشتراك في اتحاد الكره المصري منطقه اسكندريه. بدانا ان احنا عشان نشارك من الموسم القادم ان شاء الله درجه رابعه، فبعض الملفات دي محتاج ان انا انتهي منها في الوقت ده في الشهرين دول، ثم بعد كده العوده بقى للعمل الاعلامي والصحفي طبعا. نتمنى لك كل التوفيق. وعايزين نروح نتكلم شويه عن يعني تيمه بقى برنامجنا، يعني طبعا بورصه النجوم، وكمان رايك انت كاعلامي في تناول الاعلام الرياضي لحياه المشاهير بس خارج الملاعب. بس قبل كده برضو مش هينفع يكون معانا الاستاذ نصر محروس وما نسالوش اسئله فنيه، سؤال فني كده عن ماتش الاهلي والترجي. سريعا نعرف رؤيتك للمباراه. والله الاهلي والترجي هو ملعب رادس كلمه السر. اللي الاهلي والترجي المباراه بعد بكره ان شاء الله رب العالمين. الاهلي قابل الترجي 18 مره، حقق الاهلي 7 فوز و7 تعادل وهزيمه 3 مرات. الاهلي يبحث عن النجمه التاسعه والبطوله التاسعه في تاريخه. النادي الترجي عنده بطولتين قبل كده ودي البطوله الثالثه. نهائيات الاخيره للنادي الاهلي كانت موفقه كل التوفيق، اخر 2 نهائي على ملعب رادس الصفاقسي في 2006 وفاز النادي الاهلي بهدف ابو تريكه، ثم 2012 على الترجي وفاز النادي الاهلي. يمكن ما وفقش مع النجم الساحلي في 2007، ولكن مش عايزين لاعبي النادي الاهلي يرتكنوا على التاريخ، لان هي في النهايه الفيصل هم ال 180 دقيقه، 90 دقيقه هنا 90 دقيقه هناك. النادي الاهلي مطالب ان هو يبقى رايح مستريح، لاعبين مستريحين، جهاز فني مستريح، والجمهور كمان يبقى يمثل له كل الدعم اللي حاصل. شفنا بالامس مشاهد ما بنشوفهاش يعني ما مرتش علينا. يمكن النادي الاهلي هو جمهوره اللي ضرب بيها المثل. صح. انا جاي من اسكندريه وفي شباب
بايتين من امبارح عشان التذاكر النهارده موجوده، بايتين قدام ابواب الاستاد اسكندريه. طبعا ده يعني انا لو بلعب انا اموت نفسي عشان الناس دي، ناس بايته سايبه بيوتها، واللي اخد بطانيه واللي اخد سندوتشات ونايم قدام الاستاد. ده من امبارح؟ من امبارح موجوده. شفتهم وانت جاي موجودين، وفي صور كتير انتشرت ليهم على السوشيال ميديا النهارده وامبارح بالليل. يعني الاعداد كتيره هتبقى كتيره؟ اعداد هو موجود 50,000 تذكره، وفي النهارده مساء ان يبقوا 60,000. يعني الاستاد البرج بيستوعب 84,000. اعتقد 60,000 مش هيبقى الضغط القوي، يعني لو في امكانيه ولو الامن يسمح بال 10,000 الزياده دي تبقى حاجه اكثر من رائعه. تذاكر 50 و70 و100 و300 جنيه و1000 جنيه للمقصوره الاماميه. هترجع الماتش ولا هترجع على فين؟ لا هرجع الماتش طبعا. فعلا هتحضره بنفسك يعني؟ ان شاء الله رب العالمين. هتشوفه من هناك؟ طبعا. نتمنى يا رب ان النادي الاهلي يعمل نتيجه ايجابيه يروح هناك مستريح. ما طبعا يعني احنا محتاجين طبعا للدعم النهارده للفرقه بشكل كبير جدا، للاعبين. التشجيع مهم قوي قوي من بدايه يعني ال 90 دقيقه. بس اللي يعني اللي احنا سامعينه مثلا ان اللاعبين يعني في منهم مش جاهز، في منهم اللي يعني كانت كمان النتائج اللي فاتت مش مطمنانا شويه. هو اللي خلاص تاكد غيابه بشكل نهائي هو علي معلول للاصابه، لكن موجود ايمن اشرف ان شاء الله رب العالمين يكون موفق في المباراه. نادي الاهلي عنده نقاط القوه اللي عنده هي نقاط الضعف عند الترجي، وده مهم جدا. نادي الاهلي قوته في وسط الملعب والجانب الهجومي ليه ممثل في حمودي، وليد سليمان، وليد ازارو. في نفس يعني على الجانب الاخر محمد اليعقوبي وياسين الخنسي، الاثنين مش موفقين الفتره الاخيره بشكل كبير. كمان خارج من اصابه كانت جامده جدا، خارج من اصابه كبيره. يمكن بس هو بسببها بالظبط. هو انيس البدري هو هداف البطوله ب7 اهداف، يليه وليد ازارو ب6 اهداف. الاثنين مطالبين ان اي حد فيهم هيسجل هيصعب الدنيا على الثاني. البطوله لحد دلوقتي تم لعب 144 لقاء فيها، سجل 344 هدف، بطاقات صفراء 155 و4 بطاقات حمراء، 344 هدف بواقع 2.2 هدف في المباراه. زي ما قلت لحضرتك الامور مؤتيه لكل شيء، يعني الترجي فرقه لا يستهان بها، عنده اسماء قويه جدا، عنده جهاز فني معين الشعباني. يمكن هي التجربه الاولى ليه في نهائي افريقي، دي النسخه رقم 54. النسخه الاولى كانت سنه 64، تم تعديل شكلها في 97 بالشكل الحالي اللي هو دوري ابطال افريقيا. النادي الاهلي التاسعه هو مطلب لكل المصريين. اكيد النادي الاهلي بيمثل مصر، مش بيمثل بس جمهوره. عندنا كاس العالم للانديه وموجود في دوله عربيه في الامارات الشقيق، وطالب النادي الاهلي باستعاده امجاد الجيل اللي كان موجود، ابو تريكه وبركات ومتعب وغيرهم. ليك بقى يعني ذكريات مواقف شخصيه كده لطيفه صعبه، مواقف قابلتها وانت بتغطي مباريات مهمه وكبيره زي الاهلي والترجي، زي مثلا نهائيات افريقيا، تصفيات افريقيا، الصعود للمونديال؟ هو النقطة الأخيرة دي اللي أنا كنت أتكلم فيها. هو يبقى الحدث الأبرز والأهم والأسعد لينا المصريين بشكل عام، وللي كانوا موجودين في الاستاد كمان بشكل خاص، هو الصعود للمونديال في اكتوبر الماضي. مر سنه وشهر على صعودنا المونديال بعد 28 سنه. كان الشكل وصلنا بصعوبه، يعني هو جمال ومتعه الصعود ان هو حصل بالشكل ده. يعني اللي حصل الناس كانت شايفاه سلبي، ان احنا الاداء ما كانش على ما يرام، ان فرقه الكونغو مش الفرقه اللي هي اللي تخض، يعني ان احنا نتعادل معاها ثم يسجل صلاح بالشكل ده. ولكن هو سيناريو رباني عشان الناس تحس بقيمه الصعود بعد المده دي. ما كانش الظهور لائق او مشرف بشكل كبير في المونديال، ولكن تجربه اولى بعد 28 سنه. اعتقد كل ذكريات المونديال يمكن معانا هي ارتبطت بالصعود، بالفرحه، يعني يوم ماتش الكونغو فرحه ما بعد الصعود، هي دي اللي والجمهور بقى الجمهور كان هو البطل الاول مع صلاح ومع كل المنتخب. في صعوبه كمان بالغه في ملعب برج العرب، ان الناس بتمشي سيرا على الاقدام 4 كيلو متر من مدخل الاستاد وصولا للاستاد. الناس استحملت ده بكل ارتياحيه. بس دلوقتي حلوا الموضوع ده متهيألي بقى في بساطه. الطريق كمان اللي هو الموازي للملعب دلوقتي خلاص تم عمل اصلاحات فيه. نفس بس وقتها الناس دي مشيت 4 كيلو
بالظبط. وكان في يعني انا كان معايا ابني، فانا كنت مضطر ان انا ركنت بره، حتى الطريق مقفول، هو بس فاتحين للاتوبيسات من العكس اللي جاي من الطريق العكس. فانا عشان كنت اتحركت من الاوتيل على البيت وجيت من البيت، فاضطريت ان انا امشي بيه المسافه دي. وكان في سيدات معاهم اطفال رضع، معاهم اطفال صغيرين، اضطروا ان هم يمشوا. بس في النهايه الاهم ان هم رجعوا فرحانين يعني. طبعا كانت هي تبقى الكارثه ان هو بعد المجهود ده وبعد المعاناه دي ان انا ارجع لا قدر الله يعني. دول اتدربوا تقريبا معاهم يعني، يمشي 4 كيلو ده تدريب. طبعا طبعا يعني الفرحه هي اللي فعلا بتفضل يعني طبعا في الذاكره. والمواقف الحلوه كمان اللي ممكن مثلا اعلامي او صحفي، يعني اكتر موقف يعني نقول اثر معاك بقى، يعني اثر فيك، اثر في مسيرتك كاعلامي وكصحفي ايه؟ والله هو بدايه من الفكره نفسها يعني. يمكن احنا اكيد بننعي استاذ حمدي قنديل رحمه الله عليه، صاحب القلم الرصاص، توفى الله يرحمه طبعا، بنتقدم بخالص العزاء رحمه الله عليه لينا. هو كان سبب من الاسباب ان انا حبيت المجال ده، ان انا خلاص خدت قرار ان انا خلاص هبقى في مجال الاعلام، في مجال الصحافه. كان عنده رؤيه مختلفه، عنده طرح مختلف، راجل جاي من طريق تاني خالص، عنده حده في التعامل، عنده تحديدا كانت الواقعه بتاعت محمد الضره بتاعت فلسطين والدور اللي هو لعبه في الفتره دي، وكان الامور مقفوله، الاولى والثانيه والفضائيه المصريه، ثم مع بدايه التسعينات بدات القنوات المتخصصه. فيمكن وقتها كان الاعلام مؤثر بشكل كبير، موضوعي بشكل اكبر. انا عندي كمان كلمه يمكن الناس بتختلف معايا كتير فيها، الناس بتقول ان الاعلام لازم يبقى محايد. ما فيش حاجه اسمها حياديه في الاعلام يكون فيه موضوعيه شديده، دي نمره واحد. الحاجه الثانيه ان في قضايا ما فيهاش حياد، يعني قضايا الوطن ما فيهاش حياد. يعني هل ينفع انا بقدم استوديو تحليلي لمصر والكونغو او لاي فرقه وهو محايد؟ مش معقول. هل ينفع دلوقتي احنا بنتكلم على الاهلي والترجي وانا اقول انا اتمنى التوفيق للترجي انا اتمنى لهم السلامه اكيد، بس اتمنى الفوز للنادي الاهلي طبعا. فكذلك الامر في كل الامور اللي خاصه بالهويه او بهويه الوطن او الفرقه او غيره، انا مش مطالب ان انا اكون يمكن نتكلم على الانتماء الشخصي، ان الاعلام يظهر انتمائه الشخصي لنادي او لفرقه وما يظهرهاش لفرقه ثانيه. انت بتتفق ان ممكن اعلامي يقدمها بشكل ذكي، وفي اعلاميين معروفين انهم اهلاويه مثلا زي شوبير طبعا، خالد غندور مثلا زملكاوي، لكن طريقه التناول بقى، طريقه الطرح للموضوعات اللي الاعلامي بيطرحها على الهواء قدام الجمهور، ممكن كلمه تستفز حد هو مش ما يقصدش، فبتبقى يعني خطر قوي يعني. والله انا اقدر اسمي البرنامج بتاعي زي ما يكون بعيد عن الاهلي والزمالك اسماعيلاوي مثلا، يبقى انا خلاص بتكلم لسان حال النادي الاسماعيلي او مجله النادي الاسماعيلي او الصفحه الخاصه بيه، فانا بالتالي بدافع عن كل حقوقه وشايف حتى كل السلبيات بتاعت النادي او المؤسسه اللي انا بدافع عنها شايفها ايجابيات، ربما يكون ده مقبول، ولكن انا بقدم طرح المفترض. انا عامل برنامج عام يعني ما ينفعش ان انا يكون ليا توجه، والناس شايفه ان انا ما ينفعش ان انا اقدم برنامج في قناه النادي الاهلي، ما ينفعش ان انا هاجم النادي الاهلي او اظهر سلبياته. لا، هي النقطه الاهم في علاج اي مشكله الوصول للمرض نفسه، ان انا في النهايه مش بعالج العرض، ان انا الحاله اللي ظهرت قدامي ان انا في لعيب مصاب او في لعيب عنده سخونيه فانا بعمل له كمادات، لا، انا بشوف المرض ده بدا منين وببدا ان انا افتح على الجرح واوسع الافق، ان انا ربما المسؤول سواء اداري او فني مش شايف، فانا دوري ان انا الجانب التوعوي بشكل كبير، ثم الجانب الارشادي. انا في النهايه مش صاحب قرار، يعني انا الاعلام او مش صاحب راي كمان، احنا ما بنقولش راينا كاعلاميين، ما نقولش راينا، لكن نطرح او نقول خبر، نستعرض فكره، نجيب الراي وراي الاخر، بس توافق ان الاعلامي يقول رايه؟ والله في امور فيها مصطلحات عادله، يعني انا عندي في الجورنال انا لما اكتب خبر انا مطالب اسف يعني في اللفظ بمزاجي او غصب عني ان انا لازم انقله زي ما هو، انا بنقل الخبر، ولكن عندي عمود راي اقول في رايي، يعني انا عندي لما اكتب مقال انا اطلع اقول في رايي، لما حضرتك مستضيفاني انا كضيف وبتاخدي رايي في قضيه معينه، انا مفيش مشكله ان انا اقول رايي، ما حدش ما يخص عليا، ولكن انا لما اكون موجود على كرسي المذيع او على كرسي المحاور، فانا لو بحاور حد فانا بحاول اخد وجهه النظر الاخرى، هو يتكلم في اتجاه اليمين انا اجاوب باتجاه اليسار، اخد يعني ادافع او ارد على اللي مش موجود، او احاول اخد الطرح من اسئله او من جمهور او من غيره، ولكن انا موجود على الشاشه
باشا لازم المصداقيه هي بتتبني من هنا، يعني المصداقيه ما بين الجمهور وما بين المقدم او الكاتب او غيره بتتبني من هنا. مفيش مشكله ان انت تقول رايك وتقول اللي انت عايز تقوله، لكن في الوقت وفي الاطار وفي المكان المحدد لده، ولكن ما ينفعش تنقل خبر وتنقله وتحط وجهه نظرك فيه. مظبوط. نروح شويه نتكلم عن البورصه، ايه رايك؟ تمام. احنا دايما بنتكلم عن البورصه العالميه في البرنامج، بس طبعا احنا عايزين نستفيد من الاستاذ ناصر محروس النهارده، لان احنا عارفين ان هو قريب جدا من حته البورصه والاستثمار الرياضي، وليه اراء كتير فيها، فناخدها من الناحيه المصريه كده. لغايه دلوقتي ايه رايك في يعني صناعه الرياضه في مصر، الاستثمار الرياضي، البورصه الرياضيه في مصر، الدخل القومي كمان قد ايه استفاد من الرياضه؟ نعم، هو يعني كصناعه هو ربما في اماكن كتير من العالم هي تحولت لصناعه متكامله الاركان، ولكن احنا لسه في مصر هي لسه صناعه الرياضه بتحبو واعده، يعني لسه تاخد خطواتها الاولى وربما خطوات بطيئه، ولكن مقبول في مرحله التعافي. ان احنا مرينا باحداث سياسيه صعبه جدا الفتره الاخيره، وبدانا مرحله التعافي اللي اكيد بحيي عليها دكتور اشرف صبحي على قراره بعوده الجمهور بشكل كامل. دي نقطه من اهم النقاط اللي هتعود بالرياضه وتتعافى سريعا. عندنا اخر ميزانيه 2017 بتاعت يونيو الماضي، الرياضه او دخل الرياضه من دخل الدوله، ميزانيه الدوله بشكل عام مثلت 1.9%، ما يساوي 48 مليار جنيه. ربما الرقم قليل بالنسبه للعالم، بس بالنسبه لنا احنا في تزايد مستمر، والناس للاسف رابطه موضوع الرياضه بكره القدم. موضوع الاستثمار الرياضي او البورصه بكره القدم، الاستثمار الرياضي بكره القدم، والاصعب من كده بشكل شديد الخصوصيه رابطينها باللاعبين. فالموضوع مش سليم. ده هو النقطه اللي بيتكلموا فيها دي بتمثل 15% بس من الاستثمار الرياضي. هو اسعار اللاعبين اللي احنا بنشوفها، الارقام اللي بالملايين والكلام ده. يعني اغلى لاعب موجود دلوقتي مين؟ كينو البرازيلي لاعب الاهرام، جاي له عرض صيني 15 مليون دولار، رقم ضخم. عندنا نادي الجزيره رفع عضويته ل 2 مليون جنيه. عندنا المهندس فرج عامر في سموحه رفع العضويه من 2019 لمليون جنيه. فبالتالي عدد العضويات لما يدخل له 100 او 200 عضويه بس هيضاعف الرقم ده. النادي الاهلي عقد الرعايه اللي كان عامله قبل كده مع الشركه السعوديه ثم مع الشركه الراعيه اللي موجوده دلوقتي رقم وصل لمليار جنيه. استغلال زي ما كنا بنتكلم قبل الهوا، انه اصبح براند، اصبح اسم النادي الاهلي يكون موجود على اي مكان يكسب منه. عمل الاهلي ستور وعمل محلات. بدا ان احنا كنا قبل كده نشوف التيشيرتات بتاعتنا بتتعمل كوبي في مصانع عفوا تحت السلم. طبعا بتتعمل تحت السلم، تيشيرتات بتتعمل وبتطبع وبتتباع وغيره. فطبعا الدنيا صعبه، لازم يتم تقنينها. الدوله وفرت الحمايه او السقف او الغطاء القانوني لده بقانون الرياضه. هي عايزه 2017. التنشيط ده، يعني هي بتهدف من الرياضه انها تتحول لصناعه ناجحه. بالظبط. هو كان المهندس خالد عبد العزيز اكيد ما نغفلش دوره في قانون الرياضه، ثم لجنه شباب الرياضه في مجلس الشعب والمهندس فرج عامر والمجموعه اللي موجوده معاه، وصولا للدكتور اشرف صبحي دلوقتي. الثلاث افراد او الثلاث مؤسسات نادوا بنفس الامور، ان احنا لازم يبقى في استثمار رياضي، لازم كل الناس تيجي تستثمر في الرياضه. في مصر يعني الرياضي في مصر يعني قدامه قد ايه يعني، او محتاج ايه علشان نقدر نقول ان هو بقى عنصر مهم جدا في الدخل القومي؟ هو احنا ما هو ولا هو فكر ولا هو ليه ادوات. هو في البدايه ليه ادوات. اول حاجه ان انا احط له اللائحه اللي هيمشي عليها اللي هو قانون الرياضه، ثم بعد كده ابدا انفذ ده تنفيذ عادل. بدايه التنفيذ العادل لانها بتمثل اكيد الجزء الاكبر 80 ل 85% من الدخل كرة القدم بشكل عام. ان انا عندي دوري لازم يطبق، عندي دوري محترفين بالشكل اللي نص عليه قانون الرياضه، بالشكل اللي نصت عليه الفيفا وبعتوا اكتر من انذار لاتحاد مصر كرة القدم. لازم يتم تطبيق قانون الرياضه زي ما بيقول قانون الرياضه وزي ما بتقول لوائح الفيفا، ان يبقى عندي دوري محترفين، ان كره القدم يتم فصلها عن النادي، يبقى ليها اداره مختصه بعيد عن اداره النادي، يبقى شركه النادي الاهلي او شركه النادي الزمالك لكره القدم ليها ميزانيتها الخاصه، ليها مجلس اداره خاص بيها، ليها مدخلات وليها
عوائد ماديه خاصه بكره القدم، بس ده اكيد هيبدا كمان يدينا ارقام اكثر وضوحا يعني. الجانب الاخر اكيد لازم الاهتمام بالالعاب الفرديه كمان، لان عندنا العاب فرديه. شفنا اولمبياد الشباب الاخيره 12 ميداليه، عندنا الكاراتيه حقق ذهب، ودي اول مشاركه اولمبيه للكاراتيه تم خلاص تصنيفه كلاعب اولمبيه. فعندنا الاولمبياد القادم اكيد ان شاء الله يبقى لينا ميداليات فيه. عندنا الاسكواش ربما من الاولمبياد بعد القادم، كره السرعه. فدي الالعاب اللي احنا عندنا رياده فيها بشكل كبير. ثم النماذج بقى الفرديه اللي بتحقق عندنا في المصارعه او في التايكوندو او في الشيش او في غيره. كان كرم جابر كمان راجع وعامل شغل محترم في النادي الاولمبي السكندري. النادي الاولمبي بعيد كل البعد، مش ان انا سكندري. محتاجين كرم جابر فعلا، عايزين نشوف يعني هو يمكن عندنا الموضوع يعني الازمه في ايه؟ ان هو في اماكن بتصرف كتير جدا بس التوظيف خاطئ. توظيف يعني النادي الاولمبي اللي بعيد عن الاضواء كلها هو محقق 60% من ميداليات مصر الاولمبيه. هو عنده كل النجوم، محمد علي رشوان وصولا لكرم جابر، هو من داخل النادي الاولمبي. محتاجين الفتره الجايه الافراد اللي دخلت تستثمر في الرياضه المصريه محتاجه دعم اكتر من كده. المؤسسات ده النهج الجديد، ان يبقى في شركات ومؤسسات تستثمر في الرياضه المصريه. طيب احنا معانا فيديو كده لطيف، احنا شفنا الاسبوع دوت نتكلم شويه كده على الحياه الخاصه بقى اللاعبين ونجومنا سريعا قبل ما ننهي حوارنا. شفنا طبعا يعني محمد صلاح الاسبوع ده فاجئ الناس ب يعني قصه شعر جديده. نعم. ما عجبتش، يعني عجبت شويه وما عجبتش شويه. عموما احنا هنشوف دلوقتي الفانز اقترحوا قصه شعر جديده خالص على محمد صلاح وعايزين يقدموها له، يمكن تعجبه ونشوفه بقى في المباراه الجايه مغير دي بقى وعامل الحاجه الجميله اللي احنا هنشوفها دلوقتي. تمام. ونعرف رايك كمان فيها. نشوف الفيديو ونرجع. Nothing can stop the race from making it done. Shouting you would never walk alone. No one can stop the gypsy king today. Not easy. All you need is smoke. La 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 la. All you need is smoke. La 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 la. All you need is smoke. Oh. Is all we need. ده كان اخر فيديو الفانز عملوه لمحمد صلاح، غيروا له شعره. والله انا شايف اي حاجه اتعملت دلوقتي افضل من التسريحه اللي محمد صلاح عملها. يمكن هو الموضوع انا اعتقد ان هو كان عامله بشكل فني، يعني ان هو ايه، لان شعره زي ما هو، لكن شكل التسريحه مغير شكله خالص. احنا الموضوع خدنا عليه هو بشكله بالظبط. حتى العالم كله اخد عليه، حتى في الرسومات. يعني حتى لو حد فكر يرسم كاريكاتير الصوره سهله جدا. شكل الشعر مع شكل الدقن بتطلع بالشكل ده. شفنا كريستيانو رونالدو البراند بتاعه اللي بقى CR7 ده اخدوه من شكله هو يعني. فصلاح شكله الاولاني ده كان عاجبنا وجميل، لكن مش هيبقى كده يعني. اتمنى ان هو زي الفيديو هيغير شعره زي الفيديو ده. لا خالص. اتمنى يستمر على الشكل اللي احنا اتعودنا عليه بيه يعني. طبعا. احنا بنشكرك جدا استاذ نصر محروس، طبعا الاعلامي الرياضي وصحفي بروزر يوسف ورئيس مجلس اداره نادي ابيس 10 في اسكندريه. شكرا ليك وان شاء الله دايما نقابلك في عالم النجوم. ربنا يخليكي. انا بشكرك شكرا جزيلا، وكل التقدير لحضرتك ولاسره النيل للرياضه. اكيد بيتنا الكبير مره ثانيه. شكرا ليك. مشاهدينا الكرام بنشكركم لحسن متابعه حلقتنا النهارده من عالم النجوم. استنونا يوم الخميس الجاي الساعه 1 الظهر وسوبر ستار ولايف ستايل سوبر ستار عالم الرياضه. الى اللقاء.